أما في فصل الربيع نتجه مع كل أفراد العائلة والأقارب والأصحاب مرات عديدة إلى المنتزهات العامة والشعبية المنتشرة في مختلف القرى لتمضية النهار في أحضان الطبيعة الخضراء واستنشاق الهواء النقي. هناك وتحت أشجار الصنوبر يلعب البعض الكرة الطائرة بينما يفضل الآخرون لعب الورق أو الشطرنج. نقوم بتحضير المأكولات الشهية ونشوي اللحم الطازج في الأماكن المخصصة له حتى لا يكون سببا في إشعال الحرائق في غابات الصنوبر. بعد كل زيارة للطبيعة ننظف المكان جيدا ونرمي الأوساخ في سلة الزبالة أو سلة المهملات. محافظين على نظافة البيئة والطبيعة. ومحترمين الإرشادات العامة والأساسية لتجنب حرائق الغابات. مع تغيير الحاصل في فصل الخريف نحبذ البقاء في المدينة لقضاء عطلة نهاية الأسبوع في المسابح المغطاة والدافئة لمدينتنا. نتسجل عادة في إحدى النوادي الرياضية المتخصصة كنوادي ركوب الخيل والسباحة واللياقة البدنية والنوادي الصحية التي يستطيع الزائر قضاء وقت مفيد وممتع فيها. إن ممارسة الرياضة تساعدنا على الوقاية من الأمراض والحفاظ على رشاقة وليونة الجسم. إن الحاجة لقضاء عطلة نهاية الأسبوع في مكان ما هي من ضروريات الحياة. لتكون نقطة انطلاق جديدة لأسبوع مليء بالعمل والمسؤوليات. ولكن الظروف الاجتماعية والمادية للبعض صعبة. ولا تسمح لهم بتاتا بالتمتع بعطلة نهاية الأسبوع كسائر الناس.